ثلاثة ديال الأصناف ديال الناس حاول أنك تبعد منهم وتعطيهم اتساع. ما تنساش like الفيديو ونشر هذا المقطع باش كلشي يستافد. الأول أخويا العزيز اللي كيشهد بالزور، هذا حاول تبعد منه. هذاك اللي كيمشي للمحكمة وكيحلف بالله عز وجل وكياكل الحقوق ديال الناس، هذا حاول أنك تبعد منه. هو ما دارش حساب مع الله عز وجل، بقى ليه غير يدير حساب معاك انت، هذا عطيه اتساع. ثاني واحد عاق الوالدين، اللي كيعق الام والاب ديالو. الام والاب ديالو ما خلاو ما داروا معاه، وفي الاخر رماهم في دار العجزة ولا لاحهم، بقيتي ليه غير انت ما يرميكش. فهذا احسن حاجة غدير تعطيه اتساع. والثالث هو النمام. النمام اللي كينقل الكلام بين الناس، هذا حاول انك تبعد منه، لانه غيجبد لك الصداع وغيدمر لك الحياة ديالك. لهذا حاول تعطيه اتساع. والرسول عليه الصلاة والسلام كيقول لا يدخل الجنة، ما يدخلش الجنة، لا يدخل الجنة نمام. سالينا.